تسمعوا هيدا الصوت؟ شو هي اللي عم تطلع هون؟ شو هالصورة المهضومة مني؟ شو بيتخبى ورا هالمكنة؟ هيدي اللي حنحكيكم عنها اليوم، وهيدي اللي حتقدروا تربحوا الباكج تبعها كل اليوم مع اللوكي لايك جيف اواي كونتست. قبل ما نبلش خلينا نتذكر بس شو وينين وكيف بنلعب باللوكي لايك جيف اواي كونتست. رول فيديو. وينين اللوكي لايك جيف اواي كونتست. اول شيء من هلا ورايح بكل فيديو حيبين معنا اللوكي لايك بوكس. اللوكي لايك بوكس هيدا هو اللوكي لايك بوكس. بيطلع كذا مره بالفيديو بطريقه عشوائيه، وفي يطلع وين ما كان بالفيديو. في يطلع هون، في يطلع هون، في يطلع هون، في يطلع هون. ووقتها بيبين اللوكي لايك بوكس حيطلع منه رقم. هول الارقام اللي بيبينوا بتسجلون باخر الحلقه، بتجمعون وبيطلع معكم رقم نهائي. تاني شيء وقتها بيصير معنا الجواب، بنروح على صفحة الانستغرام تبع اريبيا انبوكسينج، بنلاقي البوست اللي خصه بالفيديو اللي شفناه، وبنحط الجواب بالكومنتس تبع هالفيديو. بنعمل لايك لانه لاكي لايك للبوست، وبنتاكد نكون عاملين فولو للاكاونت، وبنعمل منشن لثلاثه من اصحابنا بالكومنت مع الجواب. ثالث شيء على يوتيوب كمان بنعمل لايك للفيديو لانه لاكي لايك بوكس، ونعمل سبسكرايب للشانل اذا بعد مش عاملين سبسكرايب. وهي شفتوا ما في اهين من هيك. بعد ما نكون لعبنا بننطر الاسبوع القادم وقتها بتنزل الفيديو جديده تبع اريبيا انبوكسينج، وحننزل بانر مع اسم الربحان بيشوف حاله ربحان. هالبانر حتنزل مش باول الفيديو، بنص الفيديو بطريقه عشوائيه. كل مره الربحان بيتصل معنا دغري على الدي ام على الانستغرام، وبنبعث له دغري الجائزه تبعه. مع اريبيا انبوكسينج صاحب كل لاكي لايك حياخد جوائز. ما تنسوا انه بهالفيديو في اي لحظة في يطلع اسم ربحان جمعة الماضية. بركي انت، اما انت اللي عم تحضرينا لما تحضرنا هلا، بقى ركزوا تشوفوا مين ربح جمعة الماضية. لكن خليني احكيكم عن الكانون اي في ميني فوتو برينتر. هيدي من انحف فوتو برينترز موجوده بالسوق. اكيد بدها ابلكيشن، هلا بنفرجيكم كل شيء اللي بتقدروا تعملوا مع الابلكيشن. خليني افتحها وفرجيكم عليها. العلبة ما في شيء، ونشوف جواتها. خلينا نحط هيدي على جنب. هيدي تيقولوا لنا وين نجيب الابلكيشن، وشفتوا ما في اهين من هيك. بنحط التصوير وتشارج بيجي معنا. هيدي ماشي مهم، واليو اس بي كيبل تنشرجها. وهيدي يعني خلينا نشوف. اول شيء فينا نشوف انه عن جد كتير كتير صغيره. يعني هيدي ايدي وهيدي الكانون يعني عن جد. وفي كذا لون، بعتقد بيجي في 3 الوان. يعني عن جد خفيف كتير، بتنحط بالجيبه. خليني فرجيها شوي. لا بشي. لكن اذا بنطلع عليها بنشوف هون عنا مطرح من وين بيطلعوا الصور، وهون عنا التشارجينج بورت للبطارية تبعها، وعنا زر مندورها ومنطفيها. وما في اهي من هيك. هون بنشوف مكتوب زنك زيرو انك، يعني زيرو انك. هيدي ما بتستعمل حبر. ما هيك مصطفى؟ لانه كنا عم نتشير على انا ومصطفى عم يقول وين الحبريت، عم بقول له هيدي ما بتستعمل حبر. اللي كيف ما بتستعمل حبر؟ هيدي زيرو انك ما بتستعمل حبر. ونفتحها من هون، وهون بنحط الاوراق تبعها. فينا نجيب كذا ريشارج، منهم غاليين ابدا. هلا بنحكي بالسعر بعدين. بس كل وحده بتجي مع 50 ورقه تطبع 50 صوره. اوريدي حاطين صور نحن ومشارجينها. بقى خليني بلش دغري فرجيكم عن الابليكيشن. لكن حنفتح التليفون ونشوف، نفوت على الابليكيشن تبعها اللي هي الكانون ميني برينت. بقى بنشوف بتفتح دغري. حدور هيدي تتعمل كونكشن، نكبسها تا يضوي الزر معنا هون. صار هلا بيعمل كونكشن بلوتوث مع التليفون. نرجع نكبس هون، ومفروض بعد كم ثانية يشوف الديفايس. شايفها. نكبس هون وعمل كونكشن، صار كونكتد مع الديفايس. حنعمل شغلة كتير هينة. حنبلش ناخد في كذا شغلة. اكيد فينا نطبع من فوتو ألبوم، فينا نعمل كولاج. حاخد هلا انا سناب، اخد صورة
من حالي اكيد. بقى حابرم الكاميرا وحزيد فريم. هلا اجواء اعياد، بقى خلينا نزيد فريم اعياد. وفينا نزيد بس هي، وحاخد صورة. هلا اخذت الصورة، بقى حارجع زيد شوية تكست. خليني اكتب ارابيا unboxing تتشوفوا قديه هيني. واحد يعمل صور. هون حغير الفونت، هون ححط اللون اللي بدي اياه، بقول له اوكي، برجع بكبسه هون، بكبره شوي اوكي. وبعدين فينا نزيد ستيكرز، يعني اذا بدي زيد شي كمان يحط لنا. بنزيد هيدي تبع الترج، بنزيدها بنحطها هون اوكي. وتمام. نطول زيادة في فلترز، اكيد فينا نغير سيبيا الالوان. انا هون مش هحط فلتر. فينا نبرمها، فينا نرسم عليها. يعني خلينا نقول انه هلا خلصتها ودغري حاكبس هون على البرنت وحنشوف السرعة اللي بتطبعها. هون شفنا دغري عم بيبعتها برنت كيو، عم بيبعتها على الكانون وبلش يطبع. يعني سريع، يعني ترانسميشن تبع الصورة سريعة كتير. بذكركم بلا انك، يعني هولي ما بعرف سحر. وبلشت تطلع الصورة. فظيعة. الكواليتي تبع الصورة حلو كتير. هلا بقربها عنها خلصت، يعني حسبتوها خلصت. الكواليتي تبع الصورة، الالوان كتير حلوة. هيدا الفريم تبعنا كتبنا ارابيا انبوكسينج. خليني افرجيها لبشير. خلينا نجرب نعمل وحدة تانية على السريع. بس هون بيقول لي all images have printed successfully. هلا خليني ارجع اعمل وحدة تانية. برجع لهون منسيب الصورة وخلينا نجرب نصور بشير. نجرب نصور بشير. صورنا بشير، حنحط له فريم غير فريم. خلينا نحط له فريم wanted لانه بشير شكله wanted. وبنحط كمان نكتب ارابيا unboxing. خلينا نكتبها بالعربي. هيدي بتسلي كتير، حنحط لها على ازرق. وهلا عم نزيد لها ستيكرز. زدنا لها ستيكرز، برمناه شوي يعني. وهلا دغري حنبعتها على البرينتر عن جديد. ما في اهين من هيك. وبيطلع لنا صورة من بشير، يعني عن جد خوات. يعني شوية يعني ما في تكنيكال ديتيلز على البرينتر، لانه عن جد ما في اهين من هيك. يعني بنحط البيبر جواتها. الابليكيشن شفتوا شو هينة استعمالها، وليكوا شو سريعة البرينتينج تبعها. يعني واحد بيكون هيدي بتنحط بالجيبة وين ما نكون، ناخد صور بنظبطهم، بنعملهم شوية اديتينج. اما ما بنعملهم اديتينج بنطبعها وبنعطيها للاصحاب. يعني مش معقول ما حدا ينبذ. ليكوا شو فظيع بشير. هيك شو معلومة. خلوني بس فرجيكم هيدي. يعني عن جد، يعني عن جد ما في اهضم من هيك. قبل ما نترك بيقلنا سيف، منسيف وبنرجع على المين منيو تبع الاي في برينتر. فينا بخلينا نطلب اذا بدنا نطلب بيبر زياده، بخلينا نطلبهم دغري من الابليكيشنز.
عندنا السيتنجز اكيد وين فينا نظبط، فينا نبعت دغري، نعمل اونلاين البومز على فيسبوك، انستغرام، جوجل فوتوز. يعني في كذا اوبشن، نفوت على الفوتو البومز، في كذا اوبشنز عن جد فظيعين. قبل ما اقطع التقييم بعد في شغله ما قلت لكم على هالصور الاخوات، انه هول مش بس صور على كواليتي حلوه كتير، هول كمان ستيكرز. يعني كيف ستيكرز؟ يعني هيدي خليني فرجيه لبشير، ما بعرف بينت معك هون. هيدي بتنفتح وهيدي بتصير ستيكرز فينا نلزقها وين ما كان. صار عندي صورتي هون وححط صورة بشير كمان اللي طبعناها، يعني فيها تضل صورة اما فيها تضل ستيكر. بشير هون اعلى من ديون على راس بشير. يعني شفتوا شو اخوات، شي عن جد مش معقول. لكن خليني اعطيكم التقييم تبعي على السريع تبع الكانون اي في موبايل فوتو برينتر ستيكر برينتر اللي هو حتربحوا معنا اليوم. بالتصميم بدي اعطيه 8/10 لانه حلو كتير تصميمه، يعني عن جد كتير حلو، كتير سيمبل. لونين ابيض من فوق، ظاهر في كذا لون مثل ما قلنا ننقي فيهم. زر واحد لنضويه لنطفيه بس، ويو اس بي لتشارج. عن جد كتير حلو. بسهولة الاستعمال بدي اعطيه 9/10 كمان لانه زر واحد. الابليكيشن فظيعه كتير هينه مثل ما شفتوا، فيري انتويتيف، ما في اهين من هيك، وكمان سريع كتير تيطلع الصور، وما في اهين من هيك استعماله لانه دغري منشيل الوراق منحطهم هون جواته، منسكرها، ما في حبر نغيره، ما في شيء، دغري ببلش يطبع، نخلص بنحط وراق جديد بيطبع، ما في اهين منها. واخيرا بالسعر، هون السعر بدي اعطيه 8/10. الكانون اي في حقه $90، وكل 50 ورقة، كل 50 صورة حقهم $25، يعني تقريبا نص دولار الصورة، وهو حقه $90. يعني سعرها مقبول لانه هيدي شغله كمان ما بنستعملها كل يوم، بنستعملها بالمناسبات، بنستعملها اذا ظاهرين، اذا مسافرين، حتى لانه بتنحط عن جد بتنحط بالجيبه وبنعطي سوفينير لكل الناس. وسعر الصوره يعني صوره وستيكر نص دولار مقبول كتير. ان شاء الله تكون عجبتكم هاي الحلقه وتكونوا جمعتوا اللوكي لايكس مزبوط. ان شاء الله اكيد واحد منكم حيكون ربحان هيدي الموبايل فوتو برينتر معنا. ما تنسوا تحضروا جمعة الجاي تشوفوا مين هو اللي حيربح كل هالباكج الحلو. ما تنسوا تعملوا مثل العادة، تعملوا سبسكرايب هون شي مطرح، تطلع لايك شير، وقولوا لاصحابكم اذا بيحبوا اللعب، اذا بيحبوا الجادجت، اذا بيحبوا التكنولوجيا، يلحقونا على اريبيا انبوكسينج. ومن هون للجمعة الجاي انا بقول لكم باي باي.